دونك عسلامة الناس الكل. اليوم باش نشوفوا مع بعضنا جوجل داتا ستوديو. دونك قبل كنا شفنا جوجل اناليتيكس دونك لهنا في الشين يوتيوب هذايا. دونك شفنا كيلكو سيسيون بارابور جوجل اناليتيكس، وباش نواصلوا ان شاء الله نشوفوا حاجات اخرى على جوجل اناليتيكس، خاطر Analytics, c'est vraiment une machine de Google par rapport aux données qu'on ne pourrait pas couvrir معناها في peu de séances. Donc قدرة ربي باش نكملوا نشوفوها، مي اليوم قدرة ربي باش نشوفوا Google Data Studio اللي هو c'est un outil de visualisation de données. معناها l'outil هذا باش يعاون généralement les digital marketers باش يشوفوا معناها les données نتاعهم في رابور واحد، خاطر في العاده اناليتيكس بيدو في بوكو دو رابور، وصعيب معناها باش الواحد يسنتراليزي لي رابور الكل في اوتي واحد. دونك اشاك فوا سوا باش يعمل دي رابور انريجستري، سوا باش يعمل دي داشبورد. مي جوجل داتا ستوديو يعاون كونه يسنتراليزي لي دوني في رابور واحد. دونك لهنا كيما تشوفوا هذه هي الانترفاس تاع داتا ستوديو. دونك لي دو فاسون اللي نجمو نبداو بهم، الاولانيه هي كيما تشوفوا لهنا بلانك ريبورت، دونك هذه باش تبدا بصفحه بيضاء كيما نقولوا. والحاجه الثانيه كونه لهنا تلقى ريبورت جاليري. لهنا كيما تشوفوا تلقاو دي تمبليت ولا دي موديل دي جاباري اللي تبداو منهم الرابور نتاعكم. سينو اللي يحب يبدا رابور بلانك معناها عنده ايدي واضحه باش يعمل لي جراف تاعو سولون اون ديسبوزيسيون دوني، يبدا معناها بالبلانك ريبورت. قبل كل شيء كيفاه نكسيديو لجوجل داتا ستوديو؟ دونك سهله برشا على جوجل داتا ستوديو. دونك اول لين ماهوش لين هذايا خاطر هذايا لين انونس. سوبرميتريكس هو يعطي دي كونيكتورز باش تربط بيهم لي سورس دو دوني نتاعك داتا ستوديو، اما نحن اليوم حاجتنا بداتا ستوديو. دونك ندخلوا داتا ستوديو. الحاجه المهمه في لي برودوي نتاع جوجل الكل كونك لازمك تكون عندك كونت جيميل لهنا، هذا باش نجم تكونيكتي بيه لي برودوي الكل ومربوطين معناها لي برودوي الكل بهكا الجيميل هذاك نتاعك. دونك لهنا كيما قلنا قبيله فما دو فاسون الاولى هي رابور فارغ ولا تمبليت كيما شفنا لهنا. دونك كيما شفنا في اللاد لهنا. دونك هوني في الاد فما دي توتوريال تلقاهم لهنا، معناها تشوف واتش فيديو هذوما معناها يعطيوكم انيسياسيون جوجل داتا ستوديو. سي فريمون تري انتريسون، لي فيديو د جوجل ديما مهمين ياسر. دونك كيما قلنا الفاسون الاولى هي بلانك ريبورت، دونك نبداو بها هي. فوالا هوني باش نختاروا اللي سكون ابل نحن الكونيكتورز، معناها شنيا لي دوني اللي نحبوا نشوفوهم في الرابور هذوما نتاع اني اوتي. دونك لي زوتي الاولانيين بالكل سي نورمال هما لي زوتي جوجل، دونك يفا بريفيليجي سي بروبر اوتي. دونك لهنا كيما تشوفوا اناليتيكس جوجل ادز شيتس اتسيتيرا. دونك لي بلو كومون سا سيرا فريمون جوجل اناليتيكس، ادز بالنسبه للناس اللي يعملوا بوبليسيتي، شيتس بالنسبه للناس اللي كيما نقولوا اكسل معناها حاجتهم عندهم باز دوني اكسل ويحبوا يعملوا معناها فيزواليزاسيون دو دوني يربطوا بالجوجل شيتس. دونك لهنا كيما تشوفوا هذوما لي برودوي كل نتاع جوجل. يوتيوب زاد تابع جوجل، دونك سي فوز افي اون شين يوتيوب وتحبوا تتابعوا لي ستاتستيك في رابور واحد، دونك نجموا تعملوا دي جراف وتربطوا باليوتيوب اناليتيكس. بون الباقي كلهم هذوما سكون ابل معناها الكوميونيتي كونكتورز، فيهم شكون الاوبن سورس. دونك فما ناس عملوا هالكونكتورز هذوما، وكيما تشوفوا لهنا اللي بالاحمر هذوما اسمهم كونكتورز نتاع سوبر ماتريكس، اللي هو يعطي دي كونكتور اللي ما يعطيهمش جوجل، خاطر جوجل ما يعطيش لي كونكتور كل، يعطي جينيرالمون لي كونكتور نتاع جوجل. السؤال هنا اللي تطرح اسكو فيسبوك fourni par Google ou pas? La réponse est non, معني ما يعطيش جوجل الكونيكتور تاع فيسبوك. دونك لهنا للناس اللي يحبوا يربطوا فيسبوك داتا ستوديو لازم سوبرميتريكس. جو بونس سي كيلك شوز دو بايون، مي ان توكا السيسيون تاع اليوم باش تكون مركزه اكثر على لي برودوي نتاع جوجل باش تشوفوا كيفاش نعملوا الفيزواليزاسيون دو دوني. دونك كيما تشوفوا لهنا مثال نجموا نلوجوا فيسبوك. دونك لهنا كيما تشوفوا هذوما لي كونيكتور فيسبوك هاكم. دونك فما لي اوبن سورس وفما زاد اللي تابع مثلا السوبرميتريكس كيما لهنا فيسبوك ادز باي سوبرميتريكس. دونك لهنا هذايا الكونيكتور اللي يعطيه سوبرميتريكس ما يعطيهش جوجل.
و je pense c'est payant. دونك نرجعوا لهنا. السورس نتاعنا اللي حاشنا بها اليوم باش نخدموا عليه و en relation avec les sessions اللي شفناهم المرات الفايتين هي جوجل اناليتكس. دونك اول حاجه نبداو بها. دونك اول حاجه لازم تعمل authorize تخليه يلاكسيد معناها السورس نتاعك. دونك لهنا باش تشوف شنو هي الكونت اللي باش تختار. احنا باش نختاروا الكونت اللي جينيرالمون يعطيه جوجل اناليتكس اللي عيطوا له كونت ديمو معناها هذاك يجربوا بيه الكونت باش يعملوا بيه دي تيست ولا بور ديكوفرير لا ماشين دو جوجل اناليتكس. دونك لهنا اد تو ريبورت. بون هوني اش باش يصير؟ باش تخرج كيما نقولوا تابلو اللي هو تابلو معناها بار ديفو باش يعطيك دو زافير. دونك كل ما هو حروف جينيرالمون كل ما هو دي زاتريبيو ça s'appelle des dimensions. كيما اللي على اليسار هذه page title. دونك لهنا هذوما ça s'appelle des dimensions. اللي على اليمين tout ce qui est chiffré, tout ce qui est des statistiques, ça on les appelle soit statistiques en anglais on les appelle metrics. دونك لهنا اش عمل هو جوجل اناليتكس كي ربطنا بيه معناها ربطنا بالسورس عطانا التابلو هذا بار ديفو. دونك اهم شيء كونه فما دي فيو في جوجل اناليتكس. دونك كيما تشوفوا لهنا نحن خدينا الماستر فيو اللي هي لا فيو ميتريس اللي نخدموا بها ونعملوا الاناليز دو دوني بصفه عامه. ابري سا عندك لي ديمونسيون كيما لهنا مثلا اختارنا بيج تايتل. دونك هوني نجموا نحن نبدلوا ديمونسيون واحده اخرى. دونك مش بشرط هي معناها نختاروا هوني بيج تايتل كيما قلت لكم هذا بار ديفو. ومن بعد الميتريك هما نيو يوزر. مثلا لهنا ما حاجتيش مثلا بالنومبر ديوتيليزاتور حاجتي بقدي من فيزيت صارت للي باج هذوما. دونك نجي نبدل نعمل سيسيون. دونك لهنا نلوز على سيسيون اهي. دونك لهنا كيما شفتوا فما السيسيون. دونك هوني كي نهبطوا نعملوا الارجيسمون تاع التابلو يزيدوا يظهر قداش حاجتنا نحن سا ديبون قداش حاجتنا من باج. دونك من بعد تنشوفوا بشوي بشوي لي كونديسيون. مثلا انا نحب لي باج اللي عندهم اكثر مثلا من 2000 سيسيون. دونك هوني باش يعطينا بيان سور لي باج اللي فيهم اكثر من 2000 فيزيت. دونك فيزيت هي سيسيون. وهوني كيما تشوف فما بوكو دوبسيون كيما مثلا باش نختاروا لوردر اسكو اوردر اسوندون ولا ديسوندون. مثلا لهنا بدينا اعطيني من لي باج اللي عندهم اكثر سيسيون وانت هابط. دونك نجم نبدل هنا لي سيسيون اسندينغ مثلا من اللي عندها سيسيون واحده حتى يكشي لو ماكس انسي دو سويت. دونك هذا اكزامبل جوجل مارشاندايز ستور ماهوش اكزامبل كونكري 100%. دونك اللي عنده كونت سا سرا ميو يجرب عليه هو خير معناها من المارشاندايز ستور. مي هوني ان غيز دو ديمو وتجرب كون اخترنا باش نخدموا بالمارشاندايز ستور. دونك البقيه هي حاجات دو جونر الدات لي فلتر. لهنا لي فلتر كيما قلنا مثلا حاجتي بنومبر معين تاع سيسيون. حاجتي مثلا البيج تايتل لازم يكون مثلا هوم هكا. مثلا هوني نجربوها هاو اد فلتر. دونك هوني انكلود حاجتي جوست باش ناخذ لي باج اللي هوني page title فوالا. دونك equal to égale home لازمها تكون مكتوبة بالضبط كما في جوجل اناليتكس. ابري سا نعملو سيف اي فوالا. دونك عندنا جوست هوم وقديه لي سيسيون لهنا. دونك كيما تشوفوا. وهوني شنيا نجمو نعملو كي تطلع الفوق شوية معناها تلقى روز بير بيج. دونك قداش حاجتي من ليني مثلا. بون هوني عندنا ليني واحده بويسك عملنا الفلتر. وهوني سامري رو تعطيك قداش توتال معناها لو غران توتال لهنا هاك. بون هوني اخترنا جوست الهوم. دونك غران توتال سافي دو سونس كون هو بيدو الرقم. دونك هوني هذوما من لي زوبسيون الموجودين. هاكا مثلا الفلتر اللي عملناه سميوه بيج تايتل فلتر. دونك هوني حاجه مهمه لي فلتر خاطر يربحوا في الوقت. دونك هذه اول حاجه شفناها. ثاني حاجه هي الدات اللي هي مهمه ياسر. ونعاود نذكر هنا كونه الفايده في الكونتكست خاطر فما لي فيت سيزوناليتي فما الكورونا فيروس اللي جات معناها اسكو نخدموا قبلها ولا من بعدها معناها تو ديبون من الكونتكست. مهم ياسر باش نعملوا اون اناليز صحيحه. دونك لهنا
نختاروا الرينج نتاعنا، مثلا انا حاجتي بالموا جوان، مثال لهنا دو بروميير و 30 كلاك. دونك لهنا 15733. دونك انا مثلا لهنا يقول القايل نحب نكومباري ما بين الهوم قداش جاوها من فيزيت في شهر جوان، معناها الباج داكوي نتاعي فيرسوس مثلا شهر ماي يقول القايل. دونك لهنا نمشي لهنا كومباريزون، معناها كومباريزون ديت رينج. دونك لهنا اش نعمل؟ نجي لشهر ماي ونعمل دو بروميير و 30 ولا دو بروميير و 31. دونك لهنا شنيا نجمو نعملو؟ فما الفيكسد وفما البيريود دافون. البيريود دافون هي باش تسهل علينا، معناها باش تعطينا بالضبط البيريود اللي قبلها. مي بويسك ماي فيه 31 وجوان فيه 30، دونك لهنا باش تجي انقص نهار. دونك شنو نعملو هنا؟ ناخدو مانيوالمون لي دات نتاعنا اللي هما دو بروميير و 31، ابلاي فوالا. دونك لهنا باش يعطينا شنيا الفارياسيون اون بورسونتاج، معناها اللي هي باش تعطيك بالضبط مثلا فما اون بيس، فما اون كرواسونس ايتترا. وتشوف لهنا الفرق في لي فيزيت ما بين الباج داكوي في جوان فيرسوس الباج داكوي معناها قداش جاوها من فيزيت في ماي. دونك لهنا هذايا ستايل، هذايا حاجه ثانيه زاده مهمه، كونه باش تكتب مثلا تكست لهنا هاك، تزيد لهنا تكست مثلا هوني versus premier، donc 1er au 31 mai 2020. دونك لهنا كيما تشوفوا هذا جوست ان اكزامبل. دونك من بعد تشوف لهنا 20 باش تكبر ايتترا. ça ressemble un peu un outil de visualisation normal، sauf que لهنا مانيبيولاسيون كبيره ياسر بارابور للسورس، معناها السورس نتاعنا هي جوجل اناليتيكس لهنا. دونك هوني نرجعوا نشوفوا ستايل نتاعنا شنو نجموا نعملوا. شو هيدر مثلا نحب نحي الهيدر هاكا يتنحى هو لونتيت. ابري سا نجم مثلا لهنا نكبر في التايب باش تزيد تظهر اكثر. مثلا هوني سي اون ريمارك امبورطونت، كونه مثلا فما دي ميتريك اللي هما كي يطلعوا حاجه ماهيش باهيه، كي يهبطوا حاجه باهيه. دونك لهنا لي سيسيون كي يطلعوا حاجه باهيه، دونك كي تشوفوا 1.9% لهنا سي اون اوغمونطاسيون، دونك الفلاش لازمها تكون خضراء. مي دون لو كا دان روبون مثلا اللي هي ميتريك قد ما تطلع قد ما ماهوش باهي، سافودير الناس تجي للسيت وتخرج بالوقت. دونك لهنا اش يصير؟ نولي نبدل هذايا خضرا مثلا وهذايا روج لهنا. دونك هوني شفتوها لوغمونطاسيون هوني ولات بالروج. دونك هذايا نيونس مهمه ياسر باش تفرق ما بين اون ميتريك اللي هي تنجم معناها تكون طلوعها خايب ولا طلوعها باهي. دونك لهنا المانجر نتاعك باش يقرا رابور يقراه كوم يفو. هوني رو نمبرز هو باش تنحي هذه الرقم لهنا باش نحيه، تعمل هكا فوالا تنحي معناها على جنب. وفما الباجيناسيون باش توريك لهنا اون با هذا اللوطه باش تقول لك مثلا راهي هذيا صفحه 1/1. دونك لهنا اش نعمل؟ نرجعوا للستايل كيما شفنا قبيله والباجيناسيون نحيوها. دونك فوالا تبدا هكا بلو ايبوري و بلو كلين كوم رابور. بون لهنا شو كومبير وفما شو ابسولوت تشينج هو يعطيك شيفر ابسولو قداش شونجمون، وكي تنحي تعطيك معناها البورسونتاج هاكا اللي يحب معناها بالبورسونتاج فيرسوس معناها الشيفر. بون دونك لهنا فما زيد طريقه اخرى اللي هي ليت ماب تعطيك مثلا هذه في الكلاسمون قداش معناها بارابور الاخرين. بون هوني نجمو نفهموها اكثر كي نحيو الفلتر. دونك باش نحيو الفلتر شفتوها لهنا هذايا الكريون جينيرالمون هو نتاع موديفيكاسيون باش تموديفي الفلتر، والاكس لهنا باش